شتا الصغيرة حقرتها الساعة راه فنه. هذه اختي تقطعها على الهميزات. ها انتم ها القرعة اللي جبت، وجبت مطيشه وجبت فلفله. السلام عليكم حبوباتي الغاليات. اليوم جيت نشارك معكم هاد المكينه ديال الكفتة. طحنوا فيها دجاج، طحنوا فيها حوت، طحنوا فيها اي حاجة، لحم. المهم ها هي قدامكم، جبتها الطفلة اختي، شريتها من ليدل. غادي نجربوها اليوم معكم اخواتاتي، نتمنى تكون زوينة وتكون طحن، نتمنى. وعندها هذا ديال اللي بغى يعمر المسيرنات مالحين. الا جاب الله شي مسيرنات بحال شي عيد ولا اللي ذبح. وعندها هذا ديال هذا وهذا ديال البسكوت اللي بغى يدير البسكوت. وها هي هنايا فين رصيتها دابا باش نطحن الحيمات، هما قربتهم تاع الدجاج، صدر الدجاج، شوية الربيع. وانا غنبدا معكم اخواتاتي بسم الله، توكلنا على الله. وشوية الثومه بسم الله. عاد اليوم عاد غادا نجربها معكم، نشوفوا واش حويدقه ولا لا. هي اللي شافها راهي حقره، راه صغيرة. تطحن تطحن كما نقول. تبارك الله، وصلت عندي حويدقه حويدقه. هي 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 حويدقه تبارك الله، كاع ما يحتاج الواحد يجيب اللحم مطحون. وقت ما بغا يكون في congélateur، وقت ما بغا يخرج يطحنو. انا درت الثومه، شنيفات تاع الثومه. انا غندير الربيع، الثومه راه طحنت. هاي حنا بغينا غير نجربو معاكم، درنا داكشي قليل غير نجربو. انا حقرتها، شتا الصغيرة حقرتها الساعة راه فنه. هذه اختي تقطعها على الهميزات. اما انا كاع ما نشريها، نشوفها واخا صغيرة نحقرها. عجباتك نعطيها لك. هادي راه تيجيبوها في ليدل دايما، تشرينا واحدة اخرى. الله يعطيك الخير. شريتها ب 3000 ريال كوين ديتشي. 3000 15 اورو. 15 اورو. سمحوا لي. ها انتم تبارك الله، انتم والربيع. ما بغيتش ندير فيها البصله تصديها، البصله ما نديرهاش. اللي بغا البصله يحكها على جهة، اللي بغاها تبقى زوينة. تنظن حتى اللحم راه طحنوا، هذا حتى ديال الدجاج. سي حتى اللحم يكون طريفات صغار راه طحنوا، علاش ما طحنوش؟ راه ماضيه تبارك الله، صلاة على النبي تبارك الله. خصنا المرة نجربوا نجربوا فيها بسكوي ونجربوها انتم ان شاء الله. فيما درنا فيها شي حاجة غنشاركوها مع خواتاتي، راه خفيفة وزوينه ساهله. ها انتم شوفوا تبارك الله هذا الخير، بغيت غنجربها. طحنتها في ساعة عفيريتها. اللحم تاع الدجاج تا هو راه ساهل. وهاد القريعه جبتها من جريدة، شوفوا كيفاش جبت شي غليظ شي رقيق، ولا راه فنه فنه في الطياب. اشنو شتي اللي ما من جريدة توريهم هادشي؟ سي جبتها حيت دابا راه خرفت شوية، ما مشيت على ود الدنجال الساعة ما صدت والو. جبت قريعه، شوف قريعه كي دايرة، عرفتوا القرعة شحال دايرة عندنا 3 اورو. ها انتم ها القرعة اللي جبت، وجبت مطيشه وجبت فلفله والخيار كليتوه، والخيار جبت واحد 3 خيارات كلها عطيناه شوية. خيار كي داير وعامل، راه حقا هي باقي. وازير، وجبت ازير وجبت. ونتمنى اخواتاتي هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير وفي صحة جيدة. ها انتم هذه كيفاش تركب، ويديروا بهذوك المملحات، هاد الصغيورين راه يديروا دوك البسكوت المملحات بحال هذوك ديال عاشوراء. بحال ديال عاشوراء وهادو، وغادي نديروا بها شي حاجة ان شاء الله. ان شاء الله الا قسم الله. ها الكريطينه هي هذه ديالتها. حبوباتي الغاليات، الكفتة ديالنا هي طيبتها اللي طحنت معاكم وجات غزاله غزاله. درت لها شوية زيت البلدي، شوية الكمون، شوية العطريه، شوية الخرقوم، شوية، وحنا حطينا غنديرو بها كاسكروت ان شاء الله. ونتمنى تعجبكم هذا الفيديو، يعجبكم ولا تنساوناش بال like اخواتاتي و abonner وتعاونوا معنا. الله يعاونكم، الله يدير ريدياتكم في الجنة ان شاء الله يا ربي الكريم.